حسين علي، لعبت الكرة، رمية التماس تبعد بالراس داخل المنطقة، زاهر الأغبري خارج المنطقة، وصلت التسديد، بايش، الله، جول! الله الله يا عراق، الله الله يا عراق، الفرحة تلوق لك، المجد يلوق لك، النصر يلوق لك، كل شيء باسمك حلو، كل شيء بلعبك حلو، اسمك اجمل اغنية، هدفك اغلى هدف، اي والله اغلى هدف، بايش جابها، بايش يتقدم للاسود، يضع العراق في المقدمة، يضع المنتخب العراقي اولا، وهكذا يريدون اولا، يتقدم الاسود. ابراهيم يعادل ايمن حسين، الهدافين عندنا، الهدافين عندنا، بايش يضع العراق في المقدمة، 1-0 لأسود الرافدين في اللقطة الماضية، هيا 1-0 لمنتخب العراق الوطني. ابراهيم بايش يحز جذع النخلة، 40 مليون يصيحون يا ابراهيم، فرحت كل البلد يا ابراهيم. 1-0 لمنتخب العراق، فرحة.